السلام عليكم. ان شاء الله في هذا الفيديو فغادي نشرحوا ترونسبور ممبراني بطبيعه الحال فيزيولوجيا انيمال ديال اس 4. سي تري بيان، غنفهموا مزيان اشنو هما الانواع ديال الترونسبور وكيفاش يطرا. سي تري بيان. بطبيعه الحال لا ديفينيسيون شنو هو ترونسبور ممبراني. ترونسبور ممبراني فسهل لا ديفينيسيون هو لو باساج ديال واحد لا موليكول ولا واحد ليون، يعني واحد الموليكول ولا واحد ليون خصو يدوز من البرا للداخل ديال الخليه اترافيرس اون ممبران بلازميك. لا ممبران بلازميك هي لا باغيير، يعني انت تحبسو، تقدر تحبسو تقدر تخليه على حسب هذاك الشيء اللي نعرفو حنايا. المهم il existe plusieurs types de transport membrane، يعني بزاف. اهمها كاين مرتبهم لكم انا باش ما تلفوش هنايا. كاين لو ترونسبور باسيف، ما نعرفوش شنو هو. فيه جوج انواع ديال الديفيزيون، فيه ديفيزيون سامبل ou bien libre de تاد السميه هادي، وكاين ديفيزيون فاسيليتي، ومن بعد كاين ترونسبور اكتيف. سي تري بيان، نعرفو اون ديتاي دابا هادو اش فيهم. سي تري بيان، نبداو دابا بلو ترونسبور باسيف. بطبيعة الحال باش قبل ما نعرفو واش الانواع ديالو ندرسو اون ديتاي خصنا لا ديفينيسيون. شنو هو ترونسبور باسيف؟ ترونسبور باسيف هو قال لك ان ترونسبور كي سو في sans consommation d'énergie، يعني الانرجي ما كتخسرهاش فيه. فابور سي تري بيان، ردوا على بالنا. مهمه هاد القضيه. اهم حاجه اخرى كذلك هي il se fait donc selon le gradient électrochimique ou selon le gradient de concentration. انا خصكم تردوا البال الغراديان الكتروشيميك بالنسبه لي زيون، يعني لي شارجي، يعني ديما لي زيون تيمشيو من واحد البلاصه لواحد البلاصه. سي تري بيان. ندبر الغراديان الكتروشيميك، اما الغراديان دو كونسونطراسيون هو بالنسبه للماء. الماء تيمشي من البلاصه اللي فيها لا كونسونطراسيون كبيره للبلاصه اللي فيها لا كونسونطراسيون قليله، يعني بلو كونسونطري فيغ لو موان كونسونطري، يعني الفينومين دوسموز. المهم كما تكون فهمنا القضيه هادي. Il existe deux types de transport passif. Il y a une diffusion simple ou libre, ou une diffusion facilitée. نبداو حنا بالسامبل ولا ليبر، عنده بزاف د السميات بجوج. سي تري بيان. شنو ديفيزيون سامبل؟ قال لك اسيدي هو الديفيزيون ديال واحد لا موليكول واحد ليون، المهم اترافيرس لا ممبران بلازميك. اترافيرس لا ممبران بلازميك، يعني بيدوز ديريكت من، ما كاين حتى شي حاجه تدوز، يعني يدوز تيتقبا وتيدوز. المهم dans le sens des concentrations fortes vers les concentrations faibles jusqu'à l'équilibre des concentrations de part et d'autre de la membrane. C'est très bien. يعني تمشي واحد لا موليكول اتسيتيرا من البلاصه اللي فيها البلاصه اللي كاينه كثير لواحد البلاصه فين كاينه قليله. سي تري بيان. انت تعتمد لا لو غادين دو كونسونطراسيون. سي تري بيان. كما تشوفوا معايا في هاد الصوره هذه، انا عندي هاد لي موليكول ضو كما تشوفوهم. هي لا بيكوش ليبيديك اللي هي لا ممبران بلازميك كامله، هي العيبات هادو دي فوسفوليبيد سيتيرا. كما تشوفوا معايا يعني باليسار كونسونطراسيون كبيره ديال الماء، هنا بدات يدوز عبر سميتو لا ممبران بلازميك. ما كاين حتى شي حاجه دوزاتو، تيدوز تيتقبا وتيدوز كما تشوفوا. حتى في الاخر هنا في الاقصى اليمين تقادت لا كونسونطراسيون. دونك سي تري بيان. هذا سي ان بون اكزومبل على ديفيزيون سامبل. سي تري بيان. واحد الحاجه مهمه قال لك اسيدي لا ممبران اي امبيرميابل او، يعني لا ممبران بلازميك امبيرميابل لاش ما تدوز لكش، ما تدوزلكش لي بارتيكول شارجي. فما كان شي حاجه شارجي ولا لا دازت، كاين شي حوايج تيدوزوها. كاين لي غروس بارتيكول شارجي، فما تشوفش حاجه شارجي ما تدوزهاش. لي غروس موليكول نون شارجي، يعني لي كبار، لي موليكول كبار بحال لي بروتين الجلوكوز اتسيتيرا السدامين. كما تشوفوا معايا في هاد الشيما هادي فهي كما تشوفوا معايا لي غاز تيدوزو O2 CO2 NO etc OC. المهم اليوري ليتانول بيتيت موليكول بولير نون شارجي بطبيعه الحال. الماء تيدوز ولكن تيلقى صعوبه واحد شويه. المهم الجليكوز ما تيدوزش، هادو لي زيون قلنا ما تيدوزوش، وكذلك السدامين تا ما شارجي ما تيدوزش. سي تري بيان. كاع هادو ما تيدوزوش من هنايا الجليكوز، الاخرين تيدوزو ولكن هادو ما تيدوزوش، يعني صافي بيوقفوا تما ما يدخلوش. لا تيدخلوا ولكن شكون تيدوزوهم؟ هما دي بروتيين سبيسياليزي هما اللي بيدوزوهم. بالنسبه للجليكوز تيدوز لي ترونسبور غلوت معروفين وكاينين، وبالنسبه للماء كاينين لي زاكوابورين هما اللي تيدوزو. سي تري بيان.
لي كاركتيرستيك ديال هاد الديفيزيون سامبل يعني باش يتميز الديفيزيون سامبل تيتميز بلا ليبوسوليبيليتي يعني الذوبانيه يعني هاد الاو 2 سي او 2 فهو سريع يعني دغيا تيدوب تيتخطى كدا وتيدوز يعني سريع بزاف حيت صغير وحيت تيدوب بو موليكولير بطبيعه الحال الا كانت الموليكول كبيره بتلقى صعوبه اما الا كانت صغيره دغيا بتدوز طاق بسلت ني با سيليكتيف يعني با ريغولوش بيقصدوا بسيليكتيف سيليكتيف يعني لا مومبران تدوز لك او 2 سي او 2 بزاف د الحوايج ماشي تدوز لك او 2 بوحدو ما كلشي تخليه يدوز دونك ماشي سيليكتيف ايونيزاسيون بطبيعه الحال لي شارجي ما تيدوزش سي تري بيان اللي ما شارجيش هادي يدوز سي تري بيان نتوما تكونوا فهمتوا دابا الديفيزيون فاسيليتي بحال كاين اختلاف واحد ديفيزيون فاسيليتي كوم ديفينيسيون ها هو قال لك اسيدي en biologie en division facilité قال لك comme la division libre بحال la différence de concentration هي باش يخدم بحال سميتو سامبل ولا ليبر اللي شفنا هنايا قال لك هي cependant la molécule ne traverse pas directement la membrane انا ما كايناش لا ممبران هي اللي تدوز داكشي impossible قال لك elle doit utiliser une protéine transmembranaire de transport خصك ضروري دي بروتين وهاد لي بروتين كاينين يا اما عرفهم كاين دو تيب كاينين اول وحدين هما لي بروتين دو كانال تنسموهم لي كانو ايونيك كاينين بزاف ديال لي كانو المهم قال لك ils ne doivent pas changer de forme يعني ما تيبدلوش الفورما ديالهم باش يدوزوا ليها واحد الحاجه ما تيبدلوهاش وتيتميزوا قال لك سو ترونسبور بار لي بروتين بار لي كانو ايونيك تيتميزوا كو تري سبيسيفيك اكستريمون رابيد اي ريغولي كما تشوفوا معايا في الشيما هاد الكانو الاولى هادي سي كانو ايونيك هاد الاخرين هادو لا هادي كانو ايونيك يعني ما تبدلش لا فورم ديالها تدوز ليها موليكول وحده اللي هي هادي بالخضر اللي فيها واحد 6 تريوس راك تشوفوها سي تري بيان تدوزها طاق من برا من برا لداخل يعني بوحدها الا تدوز شي حاجه اخرى سي تري بيان النوع الثاني قال لك لي ترونسبورتور هو النوع الثاني قال لك il change de forme pour déplacer des molécules تبدلوا لا فورم ديالهم باش دوزوا ليها واحد لا موليكول سو ترونسبور عنده نفس الخصائص نتاع هذاك هو موان رابيد مش مسريعش بزاف كما تشوفوا معايا في الشيما عندي هذه اللي هناك شتا كي تدير تدور هكا وتتبدل لا فورم ديالها تولي هكا لا فورم يعني ثلاثه لي فورم عندها نفس الترونسبور ولكن عندها ثلاث لي فورم مثلا وتدوز لي ديك اللي مدوره كما تشوفوها وفيها وملونه بالشي سميتو بالبلو سيل كما تشوفوا معايا وتدخلها من برا لداخل ولا يمكن لها تخرجها المهم نتمنى تكونوا فهمتوا هادو بجوج هما تيب دي ترونسبور اللي خاص ترونسبور باسيف علاش نقولوا لي باسيف حيت ما تيكونسوميش لينيرجي سي تري بيان نتمنى تكونوا فهمتوا ندوز دابا لو دوزيام ترونسبور دابا لو ترونسبور اكتيف ترونسبور اكتيف ساهل طيب بحال لا ديفينيسيون ديما خصني نعرف شنو هو ترونسبور اكتيف قال لك implique le transfert d'une molécule contre هذا مسطر عليها contre عقلوا عليها مزيان لو gradient de concentration كيفاش نقصدوا بهاد القضيه هادي هاد القضيه هادي سيدي بحال انا الحاجه تمشي بحال الشتا تعرفوها راه تيذوب الماء ديال البحار تاع المحيطات كذا والتكثف وتطيح الشتا على هذا الشكل اسيدي كونتر لو غاديون يعني العكس تبدا تطيح الشتا وكذا وترجع يعني ترجع بالله يعني بحال هكا كونتر لو غاديون دو كونسونطراسيون حاجه تمشي لقدام هو تيرجع للور هذا هو لو كونتر لو غاديون دو كونسونطراسيون هذا هو ترونسبور اكتيف كونتر عقلوا عليه كونتر اما الفاسيليتي اللي فيه زعما سامبل اللي فيه فاسيليتي و زعما باسيف اللي فيه فاسيليتي و ليبر ولا سامبل هذاك راه تيمشي مع الكونسونطراسيون سي تري بيان المهم شكون اللي يسمح لنا ندير كونتر لو غاديون دو كونسونطراسيون لي بومب لي بومب اي سو في افيك كونسوماسيون دينيرجي بيان سور باش حاجه تعكسها سميتو خصك انرجي خصك الطاقه دونك لي بومب تخيل ما بحالش البومبا دونك البومبا باش تخدم هكذا خصها طاقه يعني خصك تدفع كذا وتجرب باش يعني باش يمكن لك سميتو دوز شي حاجه il existe 4 types de transport كاينين ثلاثه وكلهم تيوتيليزو لينيرجي خصهم لينيرجي كاينين لي بومب بطبيعه الحال يعني بريمير فاش نخدموا لي بومب تنسميو سيستم ترونسبور اكتيف بريمير فاش نديروا لو كون ترونسبور غادي تسمى سكوندير وكاينين واحد اخرين اللي هما لاندوسيتوز اكزوسيتوز عندهم علاقه بالهوميديتي دي سيستم ترونسبور فيزيكولير
سي تري بيان. نقدروا حتى المهم في البروتين فاش يمشيو من الريبوزوم كدا الريتيكولوم اندوبلاسميك، ميم الريتيكولوم اندوبلاسميك كدا، المهم ليس الغيغوت يدوزو. المهم لا مومبران راه كاين كي تنديرو هاد سميتو لي دونتوسيتوز، المهم سون دي فيزيكول تا واش سي ان ترونسبور يوتيليز دينيرجي. سي تري بيان. ليكزومبل اللي غناخدو بالنسبه للاكتيف ناخدو بومب صوديوم بوتاسيوم اللي هي اللي مشهوره بزاف. هاكم نشوفوا معايا لا بومب كي دايره هي هذه اللي فيها الفا بيتا، تكون دو سونيتي الفا و دو سونيتي بيتا. المهم كما تشوفوا معايا هذا ان ا غادي يمشي من برا وتيدخل داخل الخليه. ها هو لو غراديان دو كونسونطراسيون، غراديان دو كونسونطراسيون ديال الصوديوم اللي هو ان ا بالاخضر. شوفوا معايا في لا بومب كي دارت خرجاتو يعني كونتر لو غراديان دو كونسونطراسيون. نفس القضيه بالنسبه للبوتاسيوم اللي هو كا بلس، هي هو تيدخلوا ليا جوج لي كا بلس وتيخرجوا ليا ثلاثه لي ان ا. سي تري بيان. هذا هو ليكزومبل حنا فهمناه وراه واضح وسهل بزاف. هي هو هاد لا بومب هادي راه مهمه دير هاد القضيه هادي باش تحافظ على لو بوتونسييل و لا كونتيتي ديزيون دو باغ اي دوطخ ديال لي سيلول باش بطبيعه الحال تبقى خدامه وتستجب ليكسيتاسيون. المهم كوم ريزومي لهاد الشيء هذا، ترونسبور باسيف هو كيما شفنا ديفيزيون سامبل ولا ديفيزيون فاسيليتي. هنا كاينين دوك لي بومب لي كانون يونيك باردون، وهنا كاين هادوك لي ترونسبورتور تيشونجيو لا فورم، وهنا راه عبر لا مومبران بلاسميك. دونك سي تري بيان. المهم ديك دي اكزومبل شكون يمكن لي يدوز. سولون لو غراديان دو كونسونطراسيون نو نيسيت با دينيرجي، داكشي قلت لكم اهم حاجه. وبالنسبه ترونسبور اكتيف كما كاينه هادي لا بومب اللي شفنا هاي اتيليز لا تي بي contre le gradient de concentration nécessite de l'énergie. C'est très bien. هذوك pompe électrogène de transport هذوك ما عندكم ديروا بهم. المهم نتمنى تكونوا فهمتوا. راه هاد لو كور باقي فيه بزاف ديال نشوفوا شنو هما اللي كاينين كانوا فولتاج ديبوندون هادو بالنسبه لهاد الليون اكسيتيرا ولي بومب كذلك ان شاء الله في الفيديوهات القادمه ان شاء الله. دونك ما تنساش دير لايك وتبارطاجي الفيديو مع اصدقائك ودير شي كومونتير زوين بحالك. الى اللقاء في فيديو قادم ان شاء الله.